اهلا وسهلا ومرحبا بك أهلا في بك. برنامج هذا انا. بيك عايز. يظهر لي هذايا رغم شهرة لا محل الغنايه ماهيش في ال thème تاعي، يعني كل البنات بتحبك ماهيش راب. وما تنطبقش normalement. عليك زاد، مش كل البنات بيحبوك. لا، يحبوني partout. باهي. الحمد لله. معناتها رغم انك حديث الناس وعندك جمهور كبير وناس وبرشا ناس مهتمين بيك وبفنك، ولكن هذا اول ظهور تلفزي مطول يظهر لي. ما تنجم تقول. اهلا وسهلا ومرحبا بك. وبيك عايشك. تقريبا اسمك ساعة اسمك بلتي، الاسم الفني اللي نعرفه الاسم بلتي. الفني الناس تقول بلتي. وال nom de famille كيف نقولوا فيها، الاسم اسم العائله. علاش يناديوك بلتي باللقب معناها؟ بلتي tout court، يعني العباد الكل تعيط لي بلتي من الصغرى، فهمني؟ حتى عائلتي معناها امي تعيط لي بلتي، pourtant كلنا أمك بلطية. زادت تناديك بلتي. كي عيطوا بلتي نخرجوا الناس الكل. voilà. اسمي الكامل محمد صالح البلتي. محمد صالح نكذب البلتي. عليكم قلت لكم يا ناس تتلفت هذيك. سيادتك اسمك سي محمد صالح البلتي. أي. الاسم الكامل، اسم الاسم الكامل. الثلاثي. اسم الثلاثي. اهلا وسهلا بك سي محمد صالح بك، البلتي. في كل بلاصة بلتي بلتي بلتي، les jeunes المراهقين. والصوت سابق التصوير. واضح، ما يصيرش نسالك. تفضل. في كل مكان presque، وخاصة أنا نسميك مطرب الفيسبوك، وخاصة في الفيسبوك. يعني تقول فكرة بلتي. انت حطيت على الفيسبوك، يعني مول الفيسبوك ولد حومتي. فضلك عليك. فما تونس فيها 10 ملايين. تونس فيها 10 ملايين، ما فيهاش كان فيسبوك. فهمني؟ انا sondage ممكن انت عملته على الفيسبوك، نتصور كان خرجت للشارع راهو. في الفيسبوك فما 5000 عبد. فما 5000، تونس فيها 10 ملايين. يتسميو راي عام صغير مقياس. اما تونس فيها 10 ملايين، يعني فيها شمال وجنوب، مش العباد الكل des internautes، يعني كيف نقولوا فيها، ما تنجمش تاخذ الفيسبوك انت ولا الانترنت مقياس. لا، ولكنها مقياس، خاطر كي تعمل استفتاء تنجم تعمله في مجموعة صغيرة تنجم تطلع الحكاية. باهي، سيادتك اسمك بلتي بلتي في كل بلاصه، شنو هي الحكاية بالضبط؟ شنو هي الحكاية منين بالضبط؟ جيت؟ شنو هي فين منين كنت؟ جيت؟ كنت مخبي، كنت في بلاصة ما يعرفها حد. انا اصلي ولد نهج القصبه، يعني تولدت غادي وقريت غادي وكبرت غاديكا، ومن بعديك نقلنا الحومه الشعبية سيدي حسين السيجومي، يعني فهمني، كبرت فيها زاده وقريت وفهمت، ومن غاديك ما نعرفش en 89 عرفت حاجة اسمها hip hop، culture hip hop، عرفتها عن طريق يعني خويا الكبير. خويا الكبير كان breakeur، كان يعمل break dance، كان à l'époque يعني ما كانش فما des paraboles، ما كانش فما معناها des CD، فهمني؟ اصحابه من فرنسا يهبطوا له. شنو معناها عام 89 ما فماش des paraboles؟ والله في حومتي ما فماش des paraboles. الصحراء كلشي في الكبرى. حومتك انت، ما نعرفش حومتي ما فيهاش. موجود ال parabole عام 89. Bon، يعني نحكي على فهمني، يعني على عائلتي وعلي انا شخصيا، يعني ما عندناش parabole في الدار. فهمتك، إيه. عندنا فيديو. فهمتني، خويا يهبطوا له des cassettes vidéo، يعني فيهم des clips تاع hip hop، فهم شنو، old school، فهمني، KRS-One، Masta Ace، Big Daddy Kane، Vanilla Ice، اسامي ممكن ما تعرفهمش سمير، فهمني؟ voilà، ومن غاديك بديت معناها بدا غرامي بالراب. ما كنتش نسميه راب على فكره، نسميه موزيك الكحالش يعني، فهمني؟ من بعديك كنت تسميه عرفت موزيك الكحالش؟ الكحالش هيك. علاش؟ فهمني، على خاطر ما نعرفش، فما minimum تاع فما des informations معناها ما وصلتليش في الوقت هذاك، عمري 9 سنين أنا. فهمني؟ الراك بديت حلوش. عمرك 9 سنين؟ 9 سنين تغرمت بالراب، فهمني، و 89 انا معناها انا ما مولود 1980، فهمني، 89 تغرمت بالراب. فهمتك. voilà، وما غاديك بديت معناها الحكاية. المعروف وكنت نهبط، سامحني، كنت نهبط معناها ناخذ كاسيتات hip hop، فهمتني، قبل في كانوا نصب كي الفريب، فهمني، اي كاسيت فيها كحلوش ناخوها، ما يطلعش حتى محمد علي الاسمر ناخوها. voilà، ومن غادي يعني بدات الحكايه، فهمت، والغرام بدا يكبر معايا. قصة حب مع الراب. قصة حب كبيره. يقول القايل واحد في حومة شعبية رايض على روحه في تونس، والحومة الشعبية كلها حومة الشعب يعني. C'est normal. اش مجايب الراب للحومة الشعبية؟ ولد صغير عمره 9 سنين في حومة شعبية يتغرم بالراب ويولي عشق الراب وحب بالنسبة لي هو، يولي غرام كبير. جات صدفة هي، فهمني، اما normalement مزبط. احنا كي نقولوا حومه شعبية يا اخي احنا نشوفوا، اسمعني، الاسامي معناها soit artistique ولا sportif ولا العباد الكل خارجه من حومه شعبية معناها. bien sûr. فهمني؟ نحكيو على الراب اللي هو مش نتاعنا normalement. الراب ماهوش نتاعنا. ماهوش نتاعنا. ما ولا نتاعنا. ماهوش نتاع الشعب. معناها مع الوقت، فهمني، توا الحمد لله الراب في تونس نتاعنا. لا لا، يقعد ديما فن غريب. تقول انت phénomène يعني وظاهره وتتعدى. انت تسميه مثلا راب تونسي، ما انا عمري ما سمعت بمزود امريكي ولا زكره فرنسية ولا. اي راب تونسي، سامحني، الراب هو à la base c'est une culture américaine، فهمني؟ الراب انا باش نفهم، معناها الراب هو abréviation نتاع rhythm and poetry، يعني ايقاع وشعر، فهمتني؟ بدا في امريكا معناها في اواخر les années معناها. احنا ما نعملوا في حصة على تاريخ الراي، ولكن سالتك لانه لا، مش راي، راب راب. الراب، راب. قلت الراي. الراب هنا في الجزائر، فهمني؟ تتميز من مميزاتك الصوت الخشن هذا، الصوت الرعد، الصوت هذا تتميز به، واغلب مغني الراي ما الراب. راب، عايشك. الراب، مازلت ما استانستش به. سمير، اهلا وسهلا بك. اهلا بك. اغلب مغني الراب معناها يتميزوا بصراحة باصوات تعيسه، ما يتطلبش طاقة صوتية جباره، يتطلب قدره على الالقاء. سامحني عايشك، من فضلك كمل سؤالي. يتطلب قدره على الالقاء ويتطلب rythme، ايقاع وكاو. لا، الراب يطلب انا كان نقول لك توا غني لي موال قوي تو تتخنق peut-être. non، اسمعني، انا كنت نغني يعني شرقي، تتكلم. كنت نغني شرقي ولا نخرج اخيب مغني يعني في الدنيا، فهمني؟ اما في الراب نخرج اخيب مغني في الدنيا. voilà، فهمني؟ لانه يتطلب طاقات صوتية كبيره، والا ما تنجمش تكون مطرب اوبرالي. الراب يتطلب سوفل باهي، يتطلب musicalité. يركز على الكلمة والايقاع. الكلمة والايقاع و sens du rythme، فما musicalité زاد، فهمتني؟ انت كي باش ترابي، باش تغني، معناها باش تبوزي كلامك، فهمتني، على الموسيقى، فهمتني، ماهيش à la portée de tout le monde، فهمتني؟ نجم انا نجيب واحد صوته باهي ويغني ويمول وما عرفش باش يغني راب، ما ينجمش، كيف ما انا ما نجمش باش نعمل موال عملوا السيد هذاك. الغريب انه توا في العصر هذايا التلفزه، الصوره هي اللي توصل الفنان، هي اللي تخلي الفنان يهيمن، يوصل للناس ويولي نجم ويوصل للنجوميه. بلتي اليوم مازال ما عندوش ظهور تلفزي كبير. ما عنديش ظهور تلفزي. يا سيد بلتي، ظاهر ملهوف على الكلام، ما عندكش ظهور تلفزي. معناها قاعد الظاهر اللي انت محروم من الظهور التلفزي، تحب تتكلم le maximum، ماذا بك تسكتني في اقرب وقت. استنى سيد بلتي عايش، من فضلك، تقشف في الكلام. تفضل. سيادتك معناها رغم انك معناتها محروم من الظهور التلفزي والتلفزه مازالت ما ركزتش عليك برشا وفما نوع من الاحتراز، الا انك وصلت للجمهور، وصلت عملت جمهور كبير، وذي اذهلني انا وقت اللي شفت الناس اللي نقول له بلتي نلقى برشا عباد يعرفوك، فما عباد ما يعرفوكش ويقولوا، فما واحد باش تشوفه من بعد في الريبورتاج قال شكون هذا عراف، معناها فهمت؟ فما ناس مازالوا ما يعرفوكش، ولكن بصراحة عملت جمهور كبير برشا اللي خلينا نستضيفوك في الحصة هذه بدون مساعدة التلفزه. من غير تلفزه، من غير ميديا، من غير معناها من غير presse، فهمتني؟ الشيء هذا عملته وحدي، حتى حد ما جا دق عليا. في الحومه وانت في السيجومي تالف وتلحن. voilà، اي بين ستوديو يعني. من السيجومي تبارك الله ما شاء الله، معناها وصلت يجيوك ردود فعل من برا من تونس، ويستدعوك الحفلات في المانيا، وتمشي الحفلات في تونس كامله. تونس كامله. مازالت التلفزة ما ركزتش عليك. التلفزة مازالت ما ركزتش عليك. السر والله الشيء اللي قاعد نعمل فيه انا يحكي على ال jeunesse بتاعنا، يحكي على الشعب، حاجة قريبه لهم ياسر، فهمني؟ الناس فدت من الورد ونحبك وحبيتني وما نعرف شنو، تحت الياسمينه وفي الليل وما عرف شنو. non، sérieux، معناها حاجة تحكي على ال jeunes، معناها لقاو بلتي porte-parole لل jeune هذا، معناها يحكي له على مشاكله، يحكي له على طموحاته، ولا على مستقبله، على ال vécu نتاعو، على همومه. على همومه وعلى الدنيا الكل، voilà، وعلى حكاية هذيا ملهوف انا على التلفزه. لحظة بركه، التلفزه شاده garde مع les rappeurs، فهمني؟ على خاطر voilà ماخذين فكرة اللي الراب في تونس، فهمني، والراب بصفة عامة يعني كلام زايد. نجيو الكلام هذا، انت متهم مثلا بتمييع الشباب. بالعكس، فما برشا عباد يتهموك بتمييع الشباب. هي بالتي، ouais، OK، هي اللي ردت من رجال، ردت من البنية مراة، وردتني انا rappeur، ردت من اللي قرا طبيب، وردت من القاري بطال، من الارنب صنعت ذيب، ومن الصغار صنعت كبار. بدلت برشا قلوب، برشا ناس، للكوليك ولا يصلي واللي يصلي تحل الكاس. هي اللي كسحت قلوب وذوبت قلوب، هي اللي عمرت الديار، هي اللي خربت البيوت، هي اللي فرحت، هي اللي بكات، خلات ناس ترتاح وخلات ناس عانات. هي اللي كسات العريان وعرات اللي كان مستور، هي اللي صنعت اليتيم، هي اللي صنعت المقبور، هي اللي سرقت l'innocence، سرقت منا قلوب نظيفة وسرقت منا l'enfance. هي اللي صنعت من عصافر الجنة غربان، صنعت المجرمين ورمتهم ورا القضبان، لمت الاصحاب وفرقت الخيان، العدو ولا صاحب والاخوة ولا وعديان، خلات القريب بعد والبعيد ولا قريب، الغريب ولا ولد الدار وولد الدار غريب. خذات منا عز الناس، الناس اللي حبيناهم حب ما عندوش قياس. الغنية ذي شنو هي موضوعها؟ الغنية ذي الايام تحكي كيفاش عباد معناها تبدلت من الباهي للخايب ومن الخايب للباهي مع الايام يعني، فهمني. حكيت على معناها الوضع نتاع الشباب في تونس، ومن بعديك خرجت للوضع ال international يعني في اخر الغنية ذي. الغنية ذي خرجت في compilation internationale اسمها Global Connection، تباعت على الانترنت يعني ما شاء الله، فهمت. السؤال نتاعي اللي خليناه ورا الغنية هو سيادتك متهم بتمييع الشباب. تمييع مشتق تمييع من الميوع. ميوع مفردها مائع. لا، les textes نتاعي ما فيهمش ميوع، فهمني، des textes engagés، فهمتني، ال message éducatif، فهمتني، فيه برشا espoir، فهمتني، الى غدا افضل كيف ما نقولوا. ولا ما فيهش ميوع يعني. كيفاش ما تقول الى غدا افضل وتتبسم تبسيمه؟ لا نتبسم نضحك لك هذيك. سيدي ميوعه. لا نضحك، فهمتني. بلتي معروف انه الراب في تونس سمعته خايبة في المجتمع التونسي بصراحة يعني. صحيح. سمعه خايبة تعني صحيح. كما كنت نقول لك الميوعه، البذاءه. صحيح. علاش؟ خاطر فما عباد عطات image خايبة على الراب، فهمتني، اللي هما يخدموا في الراب. اللي هما يخدموا في الراب معناها ولاد ال domaine هذوما، فهمت؟ ويهبط لك غنايه على الانترنت، كل واحد منهم معناها شنو هي logiciel هنا في تونس ياخذوا بدينار، يسجل في داره معناها homework، فهمتني، ويسيبهم بعد على الانترنت، يقول اللي يحب عليه هو، معناها كلام زايد، سبان كذا، فهمني، contre système، contre كذا، فهمت؟ automatiquement العباد باش تاخذ فكرة خايبة على الراب معناها، فهمت، على خاطر باش تخاف منه تولي. باش تخاف منه في تونس فماش كان بلتي بركة يغني راب في تونس، فهمني، فما برشا جروبات معناها des milliers. فما اغاني توصل ممنوعة تولي. c'est normal ممنوعة، كي سامحني احنا ساعة primo تبدا يا اما بذيئة يا اما خارج القانون، خارج الاخلاق. لا خارج القانون خارج الاخلاق، فهمني، واحنا primo مجتمع تونسي عربي ومسلم، فهمت، لازم نحترموا كيف نقولوا فيها العقلية نتاع المجتمع، les auditeurs، عندنا الام، عندنا الاخت، عندنا ذوكا معناها والعباد نقدروهم، عندنا الراجل الكبير، فهمني، معناها انا واحد من الناس من ما نجمش باش ما نسمحش لروحي باش نقول كلمة زايدة في غناياتي، فهمني، على خاطر نهار اخر تنجم تسمعها امي، تنجم تسمعها اختي، تنجم تسمعها بنيه صغيرة، فهمني، وانا نحب نكبر في ال champ تاعي، فهمتني. تحب تفرض الراب. نحب نفرض الراب ب façon مهذبة، فهمتني، ما يسالش الراب فيه الباهي والخايب، ناخذوا الباهي نتاعو واحنا ونوظفوه، فهمني، بطريقتنا، بحاجة تونسية، كلام يوصل للناس الكل ويمس الناس الكل ويحكي على مشاكل الناس الكل. الحكاية بدات بالضبط تفريل عام 80، جيت للدنيا نبكي بين ضحكة الوالدين، كبرت وتربيت وتعلمت نقول حروف، مرة ضحكت مرة بكيت مرة كليت الحلوى ومرة كفوف، مازلت كيف جديد المخ نظيف، كيما اليوم الدنيا ربيع ما في بالي شي غدوة تولي خريف، أول ما جيت البو يحمل والأم تبوس، مازالوا ما عندي شي زروس حتى يطلع فيها السوس، صغير ودلول مرة ملايكة مرة شيطان، ما نعرفش الحرام مازلت بالدنيا فرحان، نعرف في الشركة في الكوميك وفي الأفلام، ما نعرفش اللي الشر كيما الخير مخبي مع الأيام، لعبنا كورة لعبنا بيس وزربوت، كتبنا على مراولنا بالستيل ونوامر جوارات الفوت، كنت طويل ديما مركي بالراس، في حومتنا ما لعبناش تنس كيما بيتزا براس، سرقنا الغلة من ديار الجيران، عرفنا اللي السرقة حرام هذا اللي جا في القرآن، مازلنا صغار ومازالت الدنيا بخير، حلمت كي نكبر نولي أستاذ طبيب ولا مدير، قلوبنا صغار أما قلوب بيوض ونضاف، بابا كي يحكي لي على جهنم والجنة نفرح أما نخاف، تعلمنا نطيعوا والدينا ندو وذنينا للكبار، تعلمت نكون مرة عاصي ومرة بار، عرفنا الدين هو الإسلام، كي نسلم قول السلام، نصدق وما نكذبش كي نقول كلام. مشينا نصلي وكي سمعنا حي على الفلاح، ودينا فرحوا بينا قالوا ولادنا من الصلاح. صغري أنا mon enfance qui a passé avec les jours. J'ai tellement envie de retrouver l'amour que j'ai perdu. ذي الغنية ذي فيها شوية راي، donc تنجم تخلط بين الراب والراي تولي رايب. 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 لا ها، حتى كي خلطوا بين الراي والراب في فرنسا سموه raï'n'B، فهمني؟ بين ال R&B والراي. الراي في الراي في كلامه، في الهموم اللي يمشي لها والمشاغل اللي يوصلها، يشبه شوية زاد للمزود اللي هو طالع من القاع. صحيح. من الهامش تاع المجتمع، من الناس المسحوقين، الناس المظلومين، الناس مسحوق. انا تشوف للغسيل. معناتها انا مرة فيك تعلق في تعليقات فيها شوية ميوعه، لانه العربية عربية دي مسحوق. مسحوق. سحق يعني. سحق. عربية. اللي في بالي مسحوق الغسيل. باهي. مش مشكله، تفضل كمل. سالتك سؤال، قلت لك معناها يشبه المزود شوية في المشاكل اللي يمشي. يشبه المزود على خاطر كيف ما المزود في تونس خرج من حوم شعبية، فهمتني؟ الراب في امريكا بدا من les ghettos، فهمني؟ اللي هي احياء شعبية زاده، فهمني؟ خرج من معناها في طنبك ال racisme، فهمني؟ في قلب ال racisme، خرج في اواخر السبعينات كيف ما قلت لك، فهمت؟ voilà. بلتي تولدت في حومه شعبية وسكنت في حومه شعبية وكبرت في حومه شعبية. تولدت في المدينة العربي وكبرت في حومه شعبية. توا تسكن في حومه شعبية وفي سيجومي. سيدي حسين سيجومي. سيدي حسين السيجومي. نهج 4851. نعم. عدد 5. زيد اعطي نمرة تليفونك. يعني كبرت في حومة شعبية، الحومة الشعبية استلهمت منها، أفادتك العيشة في حومة شعبية، غذيت الفن نتاعك. c'est normal، l'entourage معناها l'inspiration تجيني من ما نعرفش، من ال vécu نتاعي في حومتي، من ال vécu نتاع اصحابي، نتاع l'entourage نتاعي. من القعدة تحت الحيط. voilà، من القعدة تحت الحيط، من القهوه، من l'inspiration تجي مش كامل الحومه بركة زاده، حتى تتفرج انت ما نعرفش في documentaire، في حاجه، في تقرا article في جريدة يعني، فهمني؟ ينجم ينسبيريك يعني ويخليك باش تكتب في. حكيت على الناس اللي عشت معاهم والناس اللي حكيت معاهم والناس اللي تربيت معاهم. حكيت على الام، على البو، على الاصحاب، على بلتي. ما كانش ساهل انك باش توصل تحقق الاسم اللي بديت تعمله توا، بديت تصنعه وبديت ماشي نحو العالمية ان شاء الله باش نجيو من بعد. قبل ما توصل لهنا خدمت برشا خدم، من بينهم صبابتي.